السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ شيف امين العاصمي. مرحبا بالمشتركات الجدد اللي راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوا القناة. واللي راهم جايين جدد نقول لكم ثاني مرحبا بكم، ديروا برك abonner وضغطوا على الجرس باش يلحقكم جديد. بالنسبة لموسم الشتاء على بالنا يكثروا الحمضيات اللي هي التشينا، القارص، البرتقال والليمون. على بركة الله انا جبت لكم كيلو تاع تشينا بزوج حبات قارص وزوج حبات زروديه مع 3 لترات ونص تاع الماء. 3 لترات ونص تاع الماء نخرجوا 3 لترات تاع jus عصير البرتقال. هنا نقيت التشينه تاعي، غسلتها bien sûr، خليتها صبحة كامل في الماء تطلق المرورية ديالها. قسمنا الحبة على 4، نحينا الخيط الابيض هذاك على المرورية، نحينا les côtés بالطبع والشان كيما راكم تشوفوا لازم تتنقى، مع زوج حبات قارص زوج حبات زروديه، نديروهم على النار مده نص ساعة يغليو مليح. وكما راكم تشوفوا العزاز بارطاجيونا هاد la vidéo، ديروا لنا شوية les commentaires وانفيتيو حبابكم وناسكم باش يشوفوا. هنا كيما راكم تشوفوا طابت ب le mixeur، ميكسيت كلش كيما راكم تشوفوا بها بالقشور. عندكم الشينوا ولا الصفايه، نصفيوها في قدره واحدة اخرى ولا في récipient ولا فاش عندكم، المهم صفيو. نحكموا la spatule نخدمو مليح يحبط كامل ال jus. قاعدة هذيك la pulpe شوية اللي يحب يستعملها ما فيها باس، اللي ما يحبش يستعملها كيف كيف كيما يهوى لكم، هذيك تولي اذواق. هنايا اللي يحب يدير السكر عندنا في 3 لترات تاع الماء عصير تاع الليمون نديرو 300 غرام تاع السكر cristallisé. هذه هي الوصفة، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم وشاهدكم ان شاء الله في الجنة. ما بقى نقول لكم السلام عليكم.